القم يا ميوزك، القم. لا هند يا هديم. منك انا ما احترق وموت غير جاي كحلها عماها، او المحبة ما مداها. اي اي يا مزك، اي يلعن ام الشوط، يلعن ام الشوط. القم القم. لما عينك. عيب، ارحب يا ميوزك. القم يا ابو قحط. بعينك. القم يا ابو قحط. بعينك، القم القم القم. ليت ما قالوا حقالي واشغل افكاري وبالي، ليت ما قالوا حقالي. جيناكم خطابة، جينا. ارحب ارحب يا نور العنزي، ارحب ارحب يا ابن عنزي، ارحب ارحب يا عنزي، ارحب. دعوتكم مشروبة عندي مديورة لما طالب عندكم، جينا نخاطب نوره. هوا ايوه. جتنا وعطية ما الحاجزية، عندي 4 شهور من حق النية. انتبهوا عيال، انتبهوا. ابن دراج. هاي هاي هاي. عز يا مال العز يا دارك، عز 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 بذمتي عز. ما في حصانة، ما في حصانة. القموا كل الموجودين لقمنا. مدارس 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 مدارس. راح صوتي، خلي طاحت صوتي. الحصانة حقتنا الأخيرة. اقول قبل شوي حصانة كسرتها، وقبلها كثر كنت كاسرتها. ما عندي ستاندر، ما في. وش حكمه طيب؟ عطني حصانة. الحكم الثاني. تاكل بيضتين ني قدام كم الحين. الحكم الثالث. معي حساسية. بس اقول دحين دفنين سوا يا اختي. حكم الثالث، الحكم الثالث. دير كم معلق. تحط صورتي الأولى بحسابك لمدة ساعة، لا ساعتين بعد، يلا ها حسابك ذا. الصورة هذه اللي فوق محطوطة بحسابي. هو من صدق علق البث؟ Oh my God. ها؟ اسلم. قلت الأولى. والله إني حطيتها، والله. لا طالعة الثانية. والله اني حاطها. شوفيها شوفيها. طالعة الثانية مش الأولى. والله العظيم. الأولى بحسابك ساعتين. طيب حطيتها. ها شوفي. أنت حاطها الثانية، عدل الترتيب. شوفي يا حبيبتي. شوفي. وش اللي شوفي؟ شوفي شوفي يا حبيبتي. ها يطلع ان صوتك هي الاولى، صوتي انا الثانية. اختي هذه صورتك شوفيها تبع، شوفي عيال روحي شوفي. انت حاطها ترند؟ ايه. عيدي 5 دقائق. شوف الحكم اللي بيجي. نسوي اجتماع ونرجع. اقبلي. نسوي اجتماع ونرجع. راس ما يرضى ترفع خشوم المحب بالعناد، يا كم خشم يفركه بالارض حتى يروي، يا غضب تتشن حرب طاحنة بلا هوى، وذا تطلع في ويمناك تروي حالك. ارحب يا علي، ارحب يا علي. الشعر في صدري تواريخ وانا والخوف جدال جاد من الامجاد ربع الطلاولة هوي، اقدر قدر الملك الهبة تملك البلاد، قدر الملك عبد العزيز فيصل ابن جلوي، الباله بسنعيط وست سبي الباب العباد، الداخل ترفع طياشان الحماس المعنوي، انا اعطت عرش بلقيس اليمان وشهر زاد نسجاها بالنصر مجال لا تضل ولا تغوي، فليفتخر راعي مجاهد دهن بكل واد، انا لدي مورد الوضحى على العود ويحلم على كيف القصايد طق بابال. ارحب لك. ان كان صلاحها هجر طاغي وبالرهوي، والله كتب الجمايل ما تجف من المداد صحها فاصحى. ارحب اثنين، ارحب. على الرفق يحفظ العهد شيمه واعتقاد، نواف نواف الصخر. ارحب اثنين. وبين عارفه واسلم وعوايد ما تبط بيني وبينه وقفه الصمل والمقباس الخوي، اسس خلال الراية الرقم يا اسلوب اقتصاد حتى احتوى، والخير بين المحتوى والمحتوي، يصلح كيانة اقتصادية بمنطق واعتقاد، يثبت على مبدا ارحب يا حبيبي، ارحب. الثروة وكم نذر وكم ادنى وفق، جدد مفاهيم الثرى في كل تفكير بدوي، بالخوف يا ربعي لب عينك زبين. بالعرض كفو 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 كفو، ولال يا عز وفخر، في نجد ولا بالشمال تاريخ وايل لا يزال، فالرجل مضرب مثال طال الزمن ولا قصر، فعل عز الناس الشمول. يا ولد يا ولد. يا أهل الفعول اللي تسر، قام الفكر هالليل زاد، أطلقت للشعر العنا، يا مرحبا قدر وشان نقولها للي حضر، من دون متعب ما نحيد، نكتب من القفا الجديد، والعيد بالشعر ونزيد، نتصدر انشاد وشعر، رحب ابو متعب وقال اسمه واسم روس الرجال، كلنا من اغلى الليل مثل الضحية والفطر، يا متعب اسمك انطقه، النعم عقب اسمك طرى، قالوا نعم به وبابه، والمدح بالطيب يسر، ربعك. عليك يا متعب لو كفوا، الناس بالارض اختفوا. كفو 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 كفو، ويلان يا عز وفخر. في نجد ولا بالشمال، تاريخ وايل لا يزال، فمرجله مضرب مثال، طال الزمن ولا قصر، فعل عنزه. يوم جاز الشعر جوا الشافي. شكلها خمنيره ابن دراج. الله. ارحب يا مجرم، ارحب يا مجرم. يومها لا صاير. والصقاي شمال الغلبة حوايل، فعلها ما فيه زي، فعلها ما فيه زي، فعلها ما فيه زي. يومي ارحب مجهول. بشيرة فارق الهندي. بعينك مجهول. في الجزيرة والله كنت حاتي الحكم يا عيال. ارحب لك. انتبهوا عيال. الله، اي والله يا بيتو. يلا. يا رب يا رب. اي انا wow. يا رب. الله يستر. ارحب يا السهل الممتع، ارحب. يا رب. لب عينك لب عينك لب عينك. ايش الحكم؟ شفتي صورتي الاول اللي كانت عندك في الاول اللي كانت عندي عندك، تحطينها الحين هنا عندك، تخلينها شهر. ما هي موجودة، ما هي موجودة في البيت. والله انها موجودة. ما هي موجودة. وين ابي؟ والله انها موجودة. وين ما هي ابي؟ موجودة. مالك خص. وين ابيه؟ في البيت ما هي موجودة. هذا هو الحكم، تجيبينها مو موجودة في وتحطينها البيت. في الغرفة اللي عندك موجودة. الغرفة تو. الثانية تو. تاكلين 2 بيض. wow، ما عندكم بيت، وش كبره؟ ايش تتريقون ما عليه؟ عندي نطلب. okay. شفت الكاس اللي انت دايم تشربين فيه؟ ابي تكسرينه. والثالث؟ الثالث تشخمطين على وجهك كلها اسود، ابي كل هذا اسود اسود اسود، ما عاد بيشوف الا عيونك. مشكور يلي على الشاشة تغازلني، يا ضميرك ونفسك لا مشكور يلي على الشاشة تغازلني، ريح ضميرك ونفسك لا تكلفها، والله من الزين من ود كل متمني، لا شك طبعي برود الصيف خالفها. والحب ما هو دليل انك تراسلني، يا كثر ناس تصادفني وصادفها، بعض الاوادم تراسلني وتشغلني، وادور اسباب وازعل لاجل اصرفها. وبعض العرب لو يغيب اسبوع جنني، اجيه لو ديرته تكثر مخاوفها، وبعض العرب لو تراسلني، وبعض الاوادم خسارة يوم تعرفها. بعض العرب لو يغيب اسبوع جنني، اجيه لو ديرته تكثر مخاوفها. وبعض العرب لو يغيب سنين مشحني، وبعض الاوادم خسارة يوم تعرفها. كل يدندن على ليلاه ويغني، والله خرجنا درجات موصفها. ناس تقدم في واحد حقير في ال comment. والفني، وناس تعيش التخلف من تخلفها. وانا حبيبي يجي ظنه على ظني، الفهم اللي مزاجاتي يكيفها. مشكور يلي على الشاشة تراسلني، ريح ضميرك ونفسك لا تكلفها. خلاص هاي اجي كذا اسوي. Wow، كأنك متقلبة على الجيب ومطلعين. سلامات يا ذيبانة، ما من قايل لك ساعات تعصين، بس انت الله يهديك. Okay، جددي مستواك وبعدين تعالي لنا، okay؟ Okay يلا. تمام. عندي سؤال ابو عقيل، ايش قاعد تطلع من العائلة؟ انا قاعد يفوتني الموضوع، بس حد يعلمني. نواف ولا وشو؟